أعزائي، اليوم راح أسوي لكم سوب العظم اللي وعدتكم به بجدر الضغط. الفيديو السابق كان ريفيو عن جدر الضغط وشلون نستخدمه، وهسه أريد أقدم لكم هذا الفيديو المفيد عن سوب العظم. هنا عندي تقريبا كيلو من العظام، عظام البقر. غسلتها طبعا كل زين ومثل ما تشوفوها. راح استعمل وياها هاي الخضار. هنا جزر، عندي كم عود من الكرفس او المعدنوس، وبصلة. تقدرون تحطون ثوم، تحطون يعني اي شيء انتم تحبوه. عندي هنا بالنسبة للتوابل عندي ورق غار، وعندي نوم بصرة، عندي حبات من الفلفل الاسود، حبتين من القرنفل، وحبات من الهيل. وهذا ايضا بكيفكم، يعني تقدرون تزيدون مثلا عود دارسين، يعني التوابل اللي تعجبكم. استخدم رشة من الكركم، واستخدم ملح البحر. ملح البحر انا دائما اذكر انه دا استخدمه في كل وصفاتي، يعني مو بس هذه. واستخدم ايضا القليل من خل التفاح. طبعا خل التفاح الطبيعي هذا، يعني مو هذا الصناعي الموجود. موجود اذا تريدون تدوروا تلقوه، يعني خصوصا عند اهل الطرشي اكو يعني يسوون من عنده. وممكن يعني انه تلقون يعني مصنوع بس مكتوب عليه نسبة الخل الطبيعي ايش قد بيه. بالنسبة للخل او الليمون، مثلا عصير الليمون اذا تضيفون كلش يفيد في انه العظم يطرح المعادن مالته داخل السوب، يعني هو يخلي العظم يسرع او يستخلص كل العصارة الزينة اللي بالعظم. فاحتاج حسب الكمية اللي عندي ملعقة الى ملعقتين حسب ما عندكم. اول شي راح اسوي، طبعا هي اكو طريقتين. الطريقة انه قبل اخلي هذا بالجدر واخلي مي. الطريقة الثانية يشوه اول شي وبعدين يستخدموه بالجدر. الشوي يزيد من النكهة، نكهة العظم. فاني هسه راح اشوي بالفرن، يشوي تقريبا يعني من نص ساعة الى ساعة. يقلبوه كل مرة بحيث يصير الى حد انه يصير لونه هيك يعني بني ذهبي. طبعا حبيت اذكر لكم شغلة. هذا السوب ممكن الطبخه طبخ بقدر عادي بدون ضغط، بس راح يطول، يعني على مود نحصل على الأغذية اللي بيه الجيلاتين والمواد المغذية اللي هي كلش مفيدة للبشرة وللعظم. لكل من يشكو من المفاصل وهاي الأشياء لازم نطبخه طبخ على نار هادية ويطول ساعات. فإذا عندكم جدر عادي ف يعني تقريبا يوم كامل على نار هادئة تذبوه إلى أن تطرح كل العصارة بالمي. أما جدر الضغط فراح نستخدمه لمدة 4 ساعات على يعني تفويرة واحدة. طبعا تابعوني بنهاية الفيديو راح أقول لكم يعني فوائده كلها، فوائد هذا السوب. هسه مثل ما تشوفون هذه صينية الفرن، حطيت العظم وراح أدخله الفرن حامي، وانتظر إلى أن يعني يصير لونه ذهبي أو بني وارجع لكم. هاي بعد ما شويته بالفرن مثل ما تشوفون صار بهالشكل هذا. شوفوا حتى النخاع مالته ذاب، وهو هذا المطلوب. هسه ابدي احطه بجدر الضغط. نقلته بجدر الضغط مثل ما تشوفون. وطبعا هاي الاشياء هي الباقية بالصينية ارجع احطها، لان هاي طبعا كلها قيم غذائية ومفيدة. وحتى هذا الدهن، هذا الدهن ممكن انه بعدين يصير طبقة لي فوق بعد ما يجمد او يبرد، وتشيلوها وتستخدموها بإعداد باقي الأطعمة. وخصوصا جماعة الكيتو دايت كلش راح يعجبهم هذا الشيء. هسه خليت له مي مثل ما تشوفون، ما ترست الجدر كله، لأن مثل ما قلت لكم بالفيديو السابق عن جدر الضغط إنه إيش قد ما يكون هو كاتبين إشارات، بس يعني من راح يغلي راح يبدي يعني يسرب ويخرب لي الطباخ، ويعني شيء مو مريح يصير. قدر الامكان يعني حاولوا تغمرون العظم. طبعا ما المفروض هواي تحطون اصلا يعني مي بالعظم، لانه الكولاجين يحتاج يعني على قدر الموجود. اذا زاد المي راح يتفكك الكولاجين. هسه راح انقله على النار، بس بدون ما اغطيه بجدر الضغط، يعني بدون ما اسد القبض، لانه مجرد اخلي الجدر واقفله يبدي يشتغل. فاني هسه ما اريد، مجرد اريد ارفع درجة حرارة المي يبدي يغلي، وبعدين
اضيف باقي الاشياء اللي عندي. ثاني دا انتظره يفور، وبس يبدي يفور اذبي باقي المواد اللي عندي. يعني هسه حبايبي هو دا يشتغل بدون ضغط، لانه اني ما يعني ما ساد الجدر، ويعني خلينا نقول حتى هسه لو تحطون الغطا بس بدون ما ينقفل، فمجرد دا يشتغل هسه جدر عادي الى ان يفور، وبعدين اشوفكم شلون تصير العملية. هسه بعد ما قام يفور ابدي اضيف له التوابل اللي قلنا عليها. نضيف الكركم، اضيف خل التفاح، واضيف الخضروات، واضيف رشة من الملح، ودائما اكد يفضل ملح بحري او ملح الهيمالايا. ليش؟ لانه الصوديوم اللي هو مضر بالصحة يكون قليل بهاي الاملاح، وبالنسبة لملح الهيمالايا بيه معادن كلش مهمة مفيدة للجسم. هسه انصي النار وابدي اسد جدر الضغط. مثل ما شفنا الصمام تحرك وصعد لي فوق. هسه هذا راح يبقى على النار 4 ساعات مثل ما قلنا، وبعدين اشوفكم شلون ينزل الصمام وشلون نفتحه. طيب هنا حبيت اوضح لكم فد معلومات. انا قلت لكم بالريفيو عن جدر الضغط انه مثل ما تشوفون هاي الدرجات اللي من 0 إلى 90، هنا عندي الماكسيموم، فقلت لكم انه تخلوا ما بين 30 إلى 60. طبعا حبيت اوضح انه هاي في حالة انه الطبخة ما تريدوها يعني تطول هواي، مثلا ما نص ساعة اقل ازيد، يعني حسب الكتالوج اللي يجي. بس بالنسبة لاستخدامنا لسوب العظم، طبعا لانه اني دا اخليها فترة زايدة اللي هي 4 ساعات، فاحتاج انه اصعد الضغط. الفكرة انه كل ما زاد الضغط كل ما حبس البخار اكثر، فهذا الشيء راح يعني يحبس لنا، يعني ما يخلينا تبخر يصير. شوفوا حبيت اشوفكم من دا يفور، شوفوا هذا المي او البخار شلون دا يطلع مثل التنفيس يعني دا يسوي. فهذا اذا كان مليان هذا يطلع ويا المي يصير شي مزعج. بس هسه لانه المي يعني معقول اللي جوا متارسته، فيعني مجرد شغلات بسيطة تطلع. هسه نبدي نفتح الجدر. شلون صار. هذه الطبقة اللي فوق كلها هي الدهون اللي كانت على العظم، طبعا هاي كلش مغذية ومفيدة، نقدر نجمعها على صفحة ويستخدموها جماعة الكيتو دايت. هسه راح نبدي نصفي السوب، نتخلص من كل الاشياء اللي بيه بالمصفي. هذا العظم اللي طلعته من الجدر طبعا كله بيه هاي النخاعات، هاي كلش كلش مهمة للصحة، يعني لازم تفروها كلها. يعني اذا تحبون شوفوا الجوجل واقروا بيه ايش قد مهمة للصحة، صحة الجسم. صراحة هواي يعني قريت عنها. هاي يعني طبعا الاجانب ياكلوها على توست، يعني كلش يقدسوها هاي. فاحنا اذا مثلا نفسكم يعني ما تتقبلها او شي، تقدرون تضربوها بالخلاط وتضيفوها للسوب. اعزائي وهذا السوب صار جاهز مثل ما تشوفون الشكل النهائي له، منظره كلش حلو ويشهي وطبعا كلش طيب. طبعا هذا بعد ما برد تكونت فوقها طبقة دهنية شلناها، هاي هي طبقة دهن، شوفوا الدهن مالته شقد.
طبعا مثل ما قلنا هذا تحتفظون به وكلش يكون مفيد بالطبخ إذا تستخدموه مكان السمنة. بالنسبة للفوائد طبعا هذا يوصلون يعني انه ينشرب اذا تقدرون من كوب الى كوبين باليوم، وتطلع نتائجه كلش حلوة، تستمرون عليه يعني بكلش فوائد هواية. طبعا هو السوب مليان قيم غذائية ومعادن، كولاجين، أحماض أمينية، هاي كلها بيها فوائد لصحة البشرة، يعني تجدد حيوية البشرة، تنطيها شباب أكثر، تمنع الشيخوخة، مفيدة لنمو الشعر، مفيدة لنمو الأظافر، كل شيء ينمو هو هذا يعني يفيده الكولاجين، غني عن التعريف طبعا. وبالإضافة أنه المواد اللي تبني العظام، تقوي المفاصل، أربطة العضلات، كلها هاي العضلات نفسها. طبعا يساعد بتخفيف الوزن لأنه يحسس بالشبع ويرفع من أيض الجسم. يعني شو أقول لكم، إذا أظل أحكي لكم هواية فوائد تلقوها بيه، فحرامات يعني هسه هو هذا كل اللي يعني تروحون تشترون كيلو يطلع تقريبا 3000 ويجوز بغير مناطق يعني أرخص، يعني فشي كلش رخيص ومتوفر، فحرامات إنه ما نستغله. ومثل ما قلنا النخاع أيضا بفوائد هواية إذا تحبون أيضا تاكلون. حبايبي أتمنى استفادتوا من هاي الحلقة وتطبقون الوصفة وتعجبكم إن شاء الله وتستمرون عليها، لأنه اعتبروه مثل فشي يعني درء إنه للوقاية من هواي شغلات ومشاكل، وإن شاء الله يبعدكم عن المشاكل. بالنهاية شكرا لمتابعتكم وأتمنى لكم الصحة والعافية، ومع السلامة.